مفروض على القليلة يبعث لي message يقول لي انا عم بموت، ما تنطريني مثلا. معناتها صاير معه شيء. ضاربت الآراء حول مصير جو. أبصر شو صاير فيه حتى ما قدر يتصل فيي. بس الكل متفقين على إنه اختفى. قوموا لنروح عند المعلم فهد، بركي بيعرف شيء ممكن يفيدنا. موضوعي اللي طلبتيه مني بعده بهمك؟ مع مين المقابلة؟ مع إنسان مجهول. كل الطرقات اللي بتودي لمعرفة مكان جو مقطوعة. بعد ما قبضت جو المصاري من سام اختفى ومش عارفين وين أراضيه. والطريق السالك الوحيد ما عرفتوا شو اسمه؟ قلب الأم دليلة عندما يبكي التراب. الخطر على حياته أمر واضح. أنا بدي أعمل منه قصة. من الاثنين للخميس بحبك 8:30 المساء على LBCI وال LDC.